هخشش في الديب ديتيلز، مش هحاول ان انا اتكلم ميديكال فيها قوي، لان انا مش عايزه نوكس تبقى قوي في حته الميديكال قد ما هي تبقى في حته الديلي يوز والروتين فور فيميلز. يعني انا عايزه نوكس تخش في الحته بتاعت ان الفيميلز يبقوا بيستخدموا البرودكتس بتاعتها بشكل يومي مش بشكل علاجي. تمام؟ هي نوكس شركه فرنش، كلها فرنساوي وكلها بلانت اوريجنز. تمام؟ يعني ايه نوكس؟ الان جايه من نيتشر والنوكس جايه من لكجرس. تمام؟ كل البرودكتس بلانت اوريجنز، كلها ناتشرال 100%. طبعا في حاجات بيبقى فيها فيتامين سي او فيتامين اي او هيالورونيك اسيد، وده انا بحدده في الكلام لما بيجي البرودكت. عندنا 6 رينجز في نوكس: فيس كير، مالتي بيربز كير، بادي كير، نيرشنج كير، سان كير، مان كير. تمام؟ اول حاجه عشان بس ما نتوهش من بعض، هو الفيس كير بيتقسم لسنسيتيف سكين واويلي سكين ودراي سكين ووايت. تمام؟ اول حاجه هتكلم عنها روز باتلز او السنسيتيف سكين. عندي 3 برودكتس موجودين في روز باتلز بستخدمها للبشره الحساسه. اول حاجه عندي المايسلر كلينسينج ووتر، ده زي التونر بالظبط، بديه للفيميل اللي عندها بشرتها حساسه لازم تستخدم التونر بعد الغسول. تمام؟ بنستخدمه في الفيس والاي واللبس، ممكن نستخدمه از ميك اب ريموفر واز تونر. بعد ما بتغسل وشها مره واثنين وثلاثه بنحطه على قطنه وبتمسح بيه وشها، بتطلع برده القطنه غامقه جدا لان هو بيعمل very deep cleansing. تمام؟ تاني حاجه المايسلر فوم كلينسر، ده غسول for sensitive skin. هو بيبقى فوم عامل زي معجون الحلاقه لانه بيبقى خفيف جدا على البشره. اوكي؟ واخر حاجه الجنتل اكسفولييتنج جل، ده سكراب للبشره الحساسه، واعتقد ان نوكس هي الشركه الوحيده اللي فيها سكرابينج فور سنسيتيف سكين. اوكي؟ فوانس ان يخش اي فيميل، وانس هي ما بتسالش على سكرابينج للوش، بس ان هي اتكلمت مع حضرتك او فتحت موضوع ان هي عايزه حاجه حتى من الحاجات الثانيه لان هي بشرتها حساسه، عايزين بس نعرفها ان نوكس فيها سكرابينج للبشره الحساسه، لان دي حاجه ان الستات او الرجاله كمان اللي بيبقى عندهم بشره حساسه بيعانوا منها. اوكي؟ يبقى عندنا في الروز باتلز للسنسيتيف سكين التونر والغسول والسكرابينج جل او الاكسفولييتنج جل. تمام؟ كده اتكلمنا عن السنسيتيف سكين. هاخد الايجنج والهايدريشن والاويلي سكين والوايت رينج. اوكي؟ برضو مش هخش فيهم بعمق قوي، بس انا اهم حاجه عندي ان هم يثبتوا مع حضراتكم يعني. اول حاجه في الانتي ايجنج حاجه لوحدها خالص كده اسمه نوكسيلانس ايكلا. تمام؟ النوكسيلانس ايكلا ده انتي ايجنج بلس ان انا بنسميه عندنا ان هو الانرجايزر بتاع السكين. ليه؟ لان هو بيدي نضاره للبشره، بيدي نضاره للبشره بشكل ملاحظ جدا. اوكي؟ بيريتشارج السكين وبيعمل ريبيرنج للميتوكوندريا. تمام؟ بلس ان هو بيزود الافكاسي بتاعت اي برودكت بيتاخد بعده الدبل. يعني لو مثلا فور اكزامبل عندنا واحده فور اكزامبل اخذت اي حاجه، اي كريمات ثانيه فور اكزامبل حتى في لاريجا مثلا للايجنج وعندها مناسبه وعايزه تديها نتائج اسرع من اللي هي بتديها لها، بتستخدم الاكلا قبل مثلا الكريم اللي هي بتاخده ات نايت، بيزود الابزوربشن بتاعها جوه السكين فبيديها نتائج اسرع وبيخليها مور ساتيسفايد، ومع الاستخدام اليومي بيدي نضاره للبشره. تمام؟ ده النوكسيلانس ايكلا بيدينا يونجر لوكينج اند راديانس. تاني حاجه هتكلم عليها في الايجنج المارفلنس اكسبرت. المارفلنس اكسبرت انا بتارجت فيه الرينج الستات اللي من اول 25 سنه لغايه 40 سنه. تمام؟ الحته دي انا مش عايزه اتكلم ان لما واحده تخش تقول انا عندي رينكلز وعندي تجاعيد وعايزه حاجه ان احنا هنخش على نوكس. انا مش عايزه تارجت السيجمنت ده من الستات، انا عايزه تارجت الستات اللي خايفين يحصل لهم تجاعيد، واي ثينك اصلا ان يعني السيجمنت ده اكبر بكتير من اللي حصل لهم وعايزين يعالجوا. انا عايزه الناس اللي ما عندهمش تجاعيد وخايفين يطلع لهم تجاعيد، او عندهم فاين لاينز وعايزين يحافظوا على بشرتهم عشان ما يطلعش تجاعيد. لازم يستخدموا كريمات الليل، كريمات النهار، والفيشل ووشز وكل الحاجات دي. اول حاجه هتكلم عنها المارفلنس. تمام؟ عندي فيه 4 برودكتس: المارفلنس سيروم، المارفلنس اكسبرت
داي كريم، المارفلنس نايت كريم، المارفلنس اي اند ليب كونتور. تمام. السيروم طبعا بيبقى فيه هاي ليفلز من الاكتيف انجريدينتس، فطبعا بنصح ان هو يتاخد قبل الداي كريم وقبل النايت كريم. بيدينا 8 hours lasting effect، يعني كل اللاينز اللي بتبقى موجوده مع الاستخدام اليومي بتبدا تختفي. تمام. والداي كريم والنايت كريم والاي والليفتنج اي اند كريم فيزبل لاينز ده بيتاخد للدارك سيركلز اللي تحت العين، انتي دارك سيركلز اند انتي بافرز. يبقى اي واحده من سن 25 احنا بننصح ان هي تاخد كريم الليل وكريم النهار. طيب ليه تستخدم كريم ليل وكريم نهار من اي حاجه ثانيه فيها كيميكلز؟ اما هي ممكن تستخدم حاجه ناتشورال 100% هتديها الريزلتس اللي هي عايزاها، هتبقى ساتسفايد جدا، الفراجنس بتاعتها حلوه جدا، التكستشر حلوه جدا، وطول ما هي بتستخدمها وشها هيبقى على طول هايدريتد، وبعد على اللونج ران مش هيطلع لها اي ايجنج في وشها. تمام. تالت حاجة عندنا النوكسوريانس الترا. النوكسوريانس الترا ايجنج، بس انا بتارجت فيه ستات من اول سن 40 سنة. اوكي؟ يعني اللي بدأ يبان عندهم more deeper wrinkles، بس برضو الست اللي من اول 40 سنة لازم تستخدم كريمات الليل والنهار عشان هي خايفة ان يطلع لها تجاعيد، وخايفة ان وشها يسوء اكتر من اللي هي فيه. النوكسوريانس عامة في كمية، أنا طبعا هو في كل البرودكتس فيها كمية كبيرة من البلانتس، أنا مش عايزة أقعد أتكلم فيها لأن كمية البلانتس كبيرة والأسامي كتير، فأنا مش عايزة أخش معاكم في الحتة دي أنا عشان ما أضيعش الوقت. بس يعني النوكسوريانس هو في كمية كبيرة من البايفلورنت سيلز. إيه البايفلورنت سيلز دي؟ هي عبارة عن البوجنفيليا جواها سافرن. البوجنفيليا عندها نفس السكين بتاعتنا، يعني نفس الاستراكشر بتاع السكين، فبيحصل لها ابزوربشن كويس جدا جوه السكين بتاعتنا بكميه السافرن الكبيره، بيحصل لها ابزوربشن فبتدينا نتائج الايجنج. تمام. النوكسوريانس سيروم، نوكسوريانس ريتش كريم، داي كريم، نايت كريم، اي اند ليب كونتور. اخر واحد ده مش موجود حاليا يعني. السيروم برضو نفس الكلام، يا ريت يتاخد قبل النايت كريم، يا ريت يتاخد قبل الداي كريم، لانه بيبقى فيه هاي ليفلز من الانجريدينتس. بيعمل ايه؟ بيعمل ريبلامب وريشيب، وبيدي نضاره، وبيعالج الفاين لاينز. مع الاستخدام اليومي هتحافظ على بشرتها هايدريتد كل يوم، وهيمنع ظهور التجاعيد. نفس الكلام في الداي كريم، ونفس الكلام في النايت كريم. الاي اند ليب كونتور نفس الحاجه للدارك سيركلز، بس يعني المراحل المتأخرة شوية، anti dark circles and anti puffiness. كده انا خلصت اللاين بتاع الايجنج، اتكلمت فيه عن النوكسيرانس ريتشارجر او اللي بيزود الافاكسي بتاع اي برودكت بيتاخد بعده. المارفيلنس والنوكسيريانس، المارفيلنس بيتارجت من اول 25 سنة، النوكسيريانس بيتارجت من اول 40 سنة. تاني حاجة هتكلم عليها الهايدريشن. عندي نوعين من الهايدريشن، المرطبات. عندي مرطبات بتنفع لكل السكين تايبس، ومرطبات بتنفع للسنسيتيف سكين. كل السكين تايبس اسمه الكريم بروديوجيوس. عندي حاجتين، الكونتور بروديوجيوس ده النتائج بتاعته على فكره يا جماعه كويسه جدا، يعني الفيدباك عنه حلو قوي. هو مويسترايزر للعين، فبالتالي هو بيعالج البافنس وبيعالج الايجنج، لانه بيرطب العين وبيمنع الخطوط اللي بتطلع بسبب الجفاف وبسبب الارهاق. تمام. تاني حاجه الكريم بروديوجيوس دي كريم SPF 30. ده SPF 30 يعني act as a sun screen plus foundation. نوكس اول شركه منزله دي، يعني كل الشركات منزله BB وCC. اول مره تسمعوا عن الدي اختصار لكلمه ديلي ديفense، هو بيحمي البشره من الشمس ومن البوليوشن. اوكي، مش دي برضو الحته المهمه. الحته المهمه ان هو SPF 30 وان هو act as a full coverage foundation. يعني هتقولي ايه الفرق بين الBB والDD؟ امتى اطلع الBB؟ احنا عندنا BB برضو هيجي قدام. طب امتى اطلع BB وامتى هطلع الDD؟ هطلع الBB هو whitening وSPF 30 بلس ان هو مش فول كفرج، يعني التكستشر بتاعته خفيفه قوي. ده ليه ناسه، والدي ليه ناسه. في واحده بتطلب ان هي عايزه سان سكرين اللون بتاعه يبقى حلو، اكت از فاونديشن فول كفرج، ما تحطش بعده اي ميك اب. وفي واحده ما بتبقاش مش عايزه حاجه تقيله على وشها. الدي فول كفرج، وطبعا هو اصلا يعني مويسترايزر، فما بيخليش وشها ناشف، بيخلي وشها مترطب and not oily
for more than 7 hours ما بيخليش الوش oily. يبقى الدي دي moisturizer full coverage foundation SPF 30 وفي منه 2 shades اللايت اللي هو تقريبا لون بشرتنا الطبيعيه بتاعتنا كلنا والميديم بيبقى برونزاج شويه. تمام؟ تاني حاجه في المرطبات للسنسيتيف سكين بالتارجت البشره الحساسه ده بيبقى 24 hour soothing and moisturizing effect للبشره الحساسه يعني ممكن يتاخد مره واحده بس بالليل او مره واحده الصبح والايفكت بتاعته بيقعد طول اليوم. اول واحد عندنا الكريم فريش ذا بيوتي ده بيتارجت الكومباينيشن سكين وتاني واحد اللي هو الريتش كريم بيتارجت الدراي تو فيري دراي سكين. تمام؟ ادي مرطبات عندنا مرطب للدراي سكين وعندنا للايلي او كومباينيشن سكين يعني لو واحده مثلا بشرتها دهنيه وبتتعالج عندها اكني والدكتور بيكتب لها على تريتمنتس بتنشف وشها جدا نديها اللايت كريم لانه هيرطب لها وشها وفي نفس الوقت ولا هيزيته ولا هينشفه. تمام؟ ثالث لاين عندنا الانتي امبرفكشنز اللي هو الاروما بيرفكشن ده للبشره الدهنيه. اوكي ده فيه حاجتين بس بسيط جدا وخروجه المفروض يبقى سهل قوي لانه مفيش اكتر من الفيميلز اللي بشرتها دهنيه اللي بتطلب كلينسر بس يعني هي ما عندهاش اي مشكله ثانيه غير ان هي عايزه غسول البشره الدهنيه. اوكي بيوريفاينج كلينسنج جل امتى طيب اطلعه؟ هو سوب فري والكحول فري. هي واحده ما عندهاش اكني ليه اديها حاجه ميديكال؟ لو ممكن اديها حاجه ناتشورال هتظبط لها السيبم ريجوليشن بتاع وشها هتخلي وشها مش اويلي تماما وفي نفس الوقت بتستخدم حاجه ناتشورال ديلي بدل ما تستخدم حاجه ميديكال ما دام هي مش محتاجه امين تريتمنت. تمام؟ تاني حاجه الاكسفولييتنج او الثيرمو اكتيف ماسك ده اسمه الماسك الحراري ده بنستخدمه للبشره الدهنيه. هي لو استخدمت الماسك ده مع الغسول ده تماما مش هيبقى فيه اي سيبم بتطلع لها طول الاسبوع. هو بيستخدم مرتين وانس ان هي بتحطه على وشها وتبدا تعمل سيركلر موفمنتس بيعمل حراره في الوش واحنا لازم قبل ما نبيعه بنفهمها الكلام ده. الحراره دي ناتجه عن ايه؟ لان هو بيفتح المسام وبيعمل ديب كلينسنج بتسيبه 3 دقايق على وشها وبعدين بتغسل وشها بيشيل كل السيبم اللي على السيرفيس وبيقفل المسام. ده بالنسبه للايلي سكين عندنا سكراب او ثيرمو اكتيف ماسك مع الغسول او الكلينسنج جل. اخر حاجه عندنا الوايتنينج رينج او مش عندنا يعني في حته الفيس البرايتنينج النوكس وايت. هتكلم عن دول لوحدهم ودول لوحدهم. اول حاجه البرايتنينج بيوريفاينج فوم ده برضو كلينسنج فوم بيعمل وايتنينج وعلى فكره الافكاسي بتاعته بتبان من اول مره هو فعلا بيفتح درجه او درجتين من اول استخدام. تاني واحد البرايتنينج لوشن ده لوشن للجسم مع الاستخدام اليومي برضو بيفتح لون البشره. تالت واحد النوكس وايت سيروم ده بيقلل وبيمنع الدارك سبوتس الموجوده في الوش وبيوحد لون البشره. تمام؟ مع الاستخدام الديلي هتلاقي الدارك سبوتس اللي في وشها بدات تقل ومع الوقت بيبدا يعمل توحد لون البشره وبتختفي تماما الدارك سبوتس. بحاول طبعا ان انا ادي السيروم مع الكريم اللي هو اخر واحد النايت كريم برايتنينج رينيوينج نايت كريم ده كريم مفتح بيتحط بالليل لو اتاخد قبل السيروم بيدي very high results. تمام؟ اللي قبله على طول البرايتنينج بي بي كلمت حضراتكم من شويه عن قلت ايه الفرق بين البي بي وايه الفرق بين الدي دي. البي بي الاس بي اف 30 بيقلل الدارك سبوتس وبيمنع ظهورها مع الشمس لان الناس اللي بيبقى عندها قابليه ان السبوتس تطلع بتزيد جدا مع الشمس. البي بي بيعالج الدارك سبوتس الموجوده وبيمنع ظهورها مع الشمس بلس ان هو فاونديشن بس خفيف شويه مش زي الدي دي ما بيعملش فول كفرج بيبقى لونه خفيف شويه على البشره. تمام؟ اللي قبله الديلي الترا فايولت بروتكتور اس بي اف 30 ده واقي للشمس من غير لون تماما وده برده بيبقى ليه ناس واحده بتبقى عايزه اس بي اف 30 بس مش عايزه يبقى ليه اي لون. اوكي؟ وفي نفس الوقت بيمنع برده الدارك سبوتس اللي بتبقى ناتجه عن الشمس. ده فيه هاي ليفلز من الفيتامين. كده اتكلمت عن النوكس وايت. الفوم عندي غسول بيعمل وايتنينج، عندي لوشن للجسم بيعمل وايتنينج، عندي السيرم بيتاخد مع النايت كريم عشان يدينا الهاي ريزلتس
للدارك سبوتس، وعندي البي بي وايت، وعندي الديلي الترا فايلوت بروتكتور اس بي اف 30 اللي هو ملوش لون. تاني حاجه هتكلم عليها الاويل، النوكس اويل. النوكس اويل فيه 6 precious botanical oils بلس فيتامين اي. بنستخدمه في الهير وفي البادي وفي الفيس. اوكي، التكستشر بتاعته حلوه جدا، ريحته حلوه جدا، ومن مميزاته ان هو دراي اويل، يعني هو بيحصل له ابزوربشن سريع جدا، ما بيسيبش الاويل تكستشر على الجسم. تمام. طيب في ايه ممكن تاني استخدمه غير ان هو يبقى بس دراي اويل الفيس والبادي والهير؟ الهير عامة لما بنيجي نديه برضه بنتكلم ان هو بيتحط على اطراف الشعر، ما بنتكلمش هو بيتحط على الشعر كله، مش حمام زيت يعني، هو بس بيتحط على اطراف الشعر لانه بيمنع التقصيف وبيدي لمعان. اوكي؟ في ايه تاني ممكن استخدمه مع النوكس اويل؟ ليه ممكن ما نستخدموش مع البريجننت وومن؟ لان هو مكتوب على ظهره من ورا ان هو 99% بلانت اوريجينز. تمام؟ ما فيهوش اي نوع من الكيميكالز بلس 6 بوتانيكال اويلز. طيب هي ليه ممكن تستخدم؟ اكيد بيجي لكم كتير قوي حوامل دلوقتي بيخشوا الصيدليه بيطلبوا اويل، بقوا بيحطوا كريم الصبح واويل بالليل، يعني هم بقوا اوير جدا في الموضوع ده عشان ما يطلعش ستريتش ماركس. طيب احنا نطلع النوكس اويل لان هو 100% سيف، 100% ان هو كله بلانت اوريجينز ما فيهوش اي كيميكالز، بلس ان هو دراي اويل يعني مش هيديها الاحساس التزييت اللي مش هتبقى هي عايزاه وهي حامل. تمام؟ وانس ان هي هتحطه هيحصل له ابزوربشن في ثواني. في منه حاجتين، في منه الاويل العادي وفي منه البرونزاج. البرونزاج ده ما بيديش لون برونزاج، هو بس بيدي زي جليتري، هو اويل جليتري اويل. تمام؟ تالت حاجه هتكلم عليها البادي كير، وده يعني هيمشي معانا بسرعه. الشاور جل ده سوب فري، بيشتغل لكل انواع البشره فور فيميل. البادي سكراب ده مقشر للجسم. long lasting deodorant, 24 hour moisturizing body lotion for all types of skin. والفيرمينج كريم، الفيرمينج كريم ده بيشتغل بيشد كل الترهلات اللي في الجسم للناس اللي تخينه وخست او واحده حامل وولدت بيبدا يحصل ترهلات، هو بيشد الترهلات دي. تمام؟ يبقى عندنا شاور جل، بادي سكراب، الديودرنت برضه الفاكس بتاعته حلوه جدا، وال 24 hour moisturizing body lotion والفيرمينج كريم. في النوكس بادي في برضو للتريتمنت اوف السيليولايت عندي حاجتين، عندي سيروم وعندي اويل. اي جارانتي 100% ان طول ما هي بتستخدم النوكس سيروم نسبه السيليولايت بتقل يعني بجد ده سيرفي، يعني فيدباك انا واخداه من سيرفي فيميلز كتير قوي كانوا بيستخدموا السيروم، ان طول ما هم بيستخدموه السيليولايت بيختفي بنسبه 90%، بس وانس ان هي بتوقف وانس انه بيرجع تاني. عشان كده انا بتكلم ان انا عايزه نوكس ما بيبقاش هي مش عايزه ادخلها في حته حضرتك هتستخدمي شهر او شهرين او ثلاثه، لا، كل حاجات نوكس لازم تستخدم فور لايف تايم، هتديها ريزلتس اللي هي عايزاها تبقى ساتسفايد، وانس ان هي هتوقف الحاجه هترجع تاني، لان دي اصلا بتبقى طبيعه الجسم. لكن طول ما هي شغاله بالسيلولايت سيروم هتبقى ساتسفايد جدا بالريزلتس. طب امتى اطلع السيروم وامتى اطلع الاويل؟ السيروم بطلعه الاويل بطلعه للناس اللي بتروح الجيم، ان هو اولا بيدي تكستشر حلوه، بيدي لمعان للجسم، بلس ان الرياضه بتزود الافكاسي بتاعته. انما السيروم طبعا بيبقى فيه هاي ليفلز من الانجريدينتس، بيستحسن ان هو يتاخد مره الصبح ومره بالليل. تمام؟ النوريشنج كير ده في برودكتس اللي هي بالهاني، دول للبشره الجافه فور دراي اند سنسيتيف سكين. عندي الكلينسنج اند ميك اب ريموفر جل، ممكن نستخدمه از ميك اب ريموفر وكلينسنج للوش. وعندي وده بيبقى طبعا سوب فري. وعندي الليب مويسترايزنج ستيك والالترا نورشنج ليب بالم. الليب بالم اللي كان الدكتور بيقول عليه، الليب بالم من الحاجات برضو اللي الافكاسي بتاعتها عاليه جدا جدا، ومش بس ان هو مويسترايزر قوي قوي للشفايف، احنا كمان يعني الريزلتس بتاعته اللي باينه قوي مع الناس ان هو بيرجع لون الشفايف لطبيعتها، ودي حاجه بتشتكي منها ناس كتير قوي، ان هم هنا مدخنين كتير جدا لون الشفايف بيبقى غامق. طيب مع الاستخدام اليومي لمده اسبوع او اسبوعين جارانتي ان لون شفايفها او شفايفه هترجع للونها الطبيعي، ما بقولش ان هي هتفتحي تديها روز يعني، بس هيرجع لونها الطبيعي. لو هي عايزه نتائج اسرع بنقول لها هو زي الباتر، جار كده زي الباتر، بنقول لها بتاخد حته تخينه وبتحط بالليل، تجيب فرشه سنان نظيفه وتعمل بيلينج.
في شفايفها وتسيبه طول الليل. تمام؟ تفضل تدعك كده تعمل له هيلينج لانه بيساعد انه يحصل ابزوربشن جوه الشفايف، وبيساعد على ريزلتس سريعه في موضوع ان هو يديها كولر، يرجع الكولر الطبيعي. عندنا الكلينسينج جel للفيس اند بادي، ده بنستخدمه از شاور جel، وللوش كمان فور دراي اند سنسيتيف سكين، كل دول بالعسل. والشامبو ده للشعر الجاف. هاند اند نيل كريم ده فيه فيتامين اي، فبنستخدمه از مويسترايزر للايد ومقوي للضوافر. والفود كريم للفيري دراي فود، طبعا ده بيبقى ناس كتير قوي قوي بتشتكي من موضوع الدراي فود وبتبقى محتاجه حاجه افكتيف. اللاين الرينج اللي قبل الاخير او خلاص لا اللي قبل الاخير كمان النوكس سان، السان سكرين. السان سكرين هاي بروتكشن اس بي اف 50، تنتد شويه يعني ليه كولر برضه، بس هو الفرق ما بينه وما بين التانيين ان هو اس بي اف 50. تمام. السيلف تانينج ده بيدي سيلف تان من غير شمس، يعني بيتحط على الجسم، في منه للفيس وفي منه للبادي. بيتحط على الجسم لمده ساعتين، ما تجيبش عليه ميه تماما، او على الوش بعد ساعتين ممكن تجيب ميه عادي، بيقعد معاها لمده 3 ايام. لون برونزاج للوش او الجسم without tanning. سيلف تانينج من غير شمس بيديها لون البرونزاج. يبقى عندنا في النوكس سان السيلف تان والسان سكرين. تمام. اخر حاجه بقى عشان المان يعني عشان احنا ما نسيناكوش طبعا، في تو برودكتس، الشاور جل والفيس مالتي يوز شاور جل، بنستخدمه فيس اند بودي اند هير، وعندنا 24 اور بروتكشن ديودرنت. الفيس برضو الشاور جل او الفيشل ووش ممكن نصنفه مع الرجاله برضو اللي بشرتها حساسه، اللي بيحصل لها انفلاميشن بعد الحلاقه، ان هو 100% بلانت اوريجينز، فممكن جدا ان هو يبقى فيشل ووش مخصوص ليه. تمام. بلس الديودرنت. كده انا خلصت النوكس. في حد عنده اي سؤال؟ تمام يا جماعه. هو مرطب الشفايف بيرطب الشفايف وبيرجع لها اللون الطبيعي بتاعها. بالظبط. هو يعني فيري سترونج مويسترايزر، بلس ان هو مع الاستخدام في خلال 10 ايام اسبوعين بيرجع لها لون شفايفها طبيعي. هو كتير من العملاء بيشكروا بالذات في الليب بالم، يعني بيكرروه كتير صراحه.